نشاهدوا في الظروف، نشاهدوا في يعني صورة صعبة وصعبة جدا، لكن بالاجتهادات كيف ما قال رمزي القلعي. شفنا هذه الصورة يعني من ملعب مجاز الباب، وعانى قلت الويلات الاولمبي الباجي، مش كان الاولمبي الباجي عانى الويلات ايضا، ظروف التعليق وظروف الصحفيين والتقنيين وايضا كل الناس المعنية بالقطاع الرياضي تعيش ظروف صعبة وصعبة جدا في ظل هذه الملاعب اللي نقطة استفهام عليها كبيرة برشا على اللجنه، خاصة لجنة صروحيه الملاعب. الحقيقة حشتنا باستادنا، نحبوا استادنا يرجع بالحق. message للناس الكل، رانا نحبوا استادنا، الكميتي جو وحده راه. شوف راي كورتنا كنا نعطيو بها المثال قبل، نعطيو بها المثال الكره التونسية، وخيانا لجيراننا اللي كانوا بجنبنا كانوا يجيو يتعلموا معنا في النظام، ويتعلموا منا في ال organisation، ويتعلموا منا في كل شيء، وهذوما يعرفوا له خيان الفنيين الكل يعرفوه. اليوم كي تشوف البونتو الثاني ماركات الكره والكره خارجه تجري، الحكم ينجم ينحيه لك. الله غالب، الله غالب، شنو نعملوا؟ عملنا vérification ال filet قبل ما يبدا. normalement يعاود في ال mi-temps، الله غالب تعدت، مش مشكل، ان شاء الله اللي جاي خير وكهو. Mal vu معناتها comme image championnat tunisien. Bien sûr، مش مشكل، تو نحسنوا.